السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم عندي في القناه، قناة ديال الادريسي. الا عجبكم ان شاء الله هذا الفيديو ما تنسونيش البنات من ال partage، ما تنسونيش من اللايكات ومن تعليقاتكم الزوينة. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الشلاضه اللي معروفة عندنا حنا المغاربة، اللي كنديروها بزاف يعني في العرايس، كنديروها في المناسبات، كنديروها للضياف العزاز. المهم البنات راه تا يعني تا قاديت كلشي، قاديت الخضرة ديالتي اللي غادا ندير فيها، قاديت يعني المسائل ديالتي كلها حطيتها حدايا، وقلت علاش لا اللي ما نشاركش معكم، يعني واخا كل واحد يعني واخا كتعرفوها وكديروها وهذا. المهم غنشارك معكم الطريقة ديالتي في هاد الشلاضه هادي وسميتو وال décoration. راه كيبقى كل واحد على حساب يعني على حساب الافكار ديالو، كل واحد كيزوقها كيفاش ما بغى، كل واحد كيتفنن فيها كيف ما بغى، وكل واحد والطريقة ديالته. قلت علاش لا ملي انا يعني درتها غنكمل معكم، واخا سلقت داكشي وما وريتكمش الطريقة. المهم انا كلشي غنقول لكم في هذا الفيديو، قلت لي علاش ما نشاركش معكم. المهم البنات هنا بديت بالروز. الروز غادي تسلقوا نتوما الكمية اللي بغيتو على حساب الافراد اللي عندكم. انا هنا درت نص كيلو ديال الروز glacé. المهم سلقته كيف ما كتعرفوا، صفيته، غسلته، يعني شللته واحد شي بما بارد وخليته حتى نشف. درته في هذا ال bol هذا، درت فيه maïs حتى هي صفيتها من الماء، درت فيه جوج عواشق ديال المايونيز، درت فيه مليحة بزيره، سميتو درت فيه داك الطون. هنا البنات انايا الطون راه كنستعملو بالزيت ديالو، راه ما كنحيدش منه الزيت، يعني كل واحد والاختيار ديالو، كل واحد كيفاش كيبغيه. كاين اللي كيدير غير الطون ناشف وكيحيد الزيت. انا هنا حيت ما درتش الزيت ديال المائدة، ما درتش الزيت العادي، خليت داك الزيت ديال الطون باش بصراحة هو كيبننا، كتجي بنينه. صافي هنايا خديت هاد ال moule هذا ديال الكيك، تقدروا تاخذوا اي moule بغيتو، داير المهم carré، داك ال ovale، المهم ال moule اللي بغيتو نتوما على حساب الطبسيل او على حساب ال plat اللي غتحطوا فيه. المهم انا خديت هاد ال moule هذا داير ديال الكيكه، فزقته بشوية الماء، ضروري البنات يا اما تفزقوه بشوية الماء يا اما دهنوه بشوية الزيت باش ما يلصقش لنا داك الروز في يعني هو يجي الشكل ديالها خايب، ملي نبغيو نقلبوها ما تتقلبش معنا او تبقى شي حاجة لاصقه في ال moule ما تخرجش لنا زوينة. المهم كنفزقوه بشوية الماء اولا شوية الزيت صافي، كنحطوا داك الروز وكنوركو عليه بالمعلقه. ضروري البنات ما توركو بالمعلقه، راه الا ما وركتوش عليه بالمعلقه راه ملي غتجيو تقلبوها يعني غادي تشتت لكم وغادي تجيكم زوينة. ضروري ما كنوقفوها يعني بهذاك التوراق اللي كنوركو عليها باش كتطابق يعني كتشد لنا في ال moule، كتجي محطوطة كيف ما الشكل اللي كاين في ال moule كنحطوه يعني في ديك الروز ديالنا. صافي هنايا حطيتها في الطبسيل، بديت كندير في الخص. الخص هو بطبيعة الحال راه مغسول مزيان ناشف، كنزوقوه كنديروه مع الجناب، اولا كاين اللي كيدير داك يعني كيسبقوه هو الاول عاد كيحط داك الروز من الفوق. كل واحد والطريقة ديالته، كل واحد وكيفاش كيخدمها. المهم هذه طريقتي بسيطة بغيت نشاركها معكم البنات، يعني غير في ال dressage. بالنسبة لبنات الخضرة انا غنوريكم كيفاش درت ليها، كيفاش سلقتها. يعني كنسلقوا كلشي في دقه واحدة بلا ما كنبقاو نسلقوا كل حاجة بوحدها، وشي ما كيطلق في شي، كل واحد يعني كل حاجة كتبقى شاده اللون ديالها، كل حاجة كتبقى يعني كيف ما هي كيف ما درناها، وما كتاخذش واحد الوقت ديال الطياب، يعني دغيا دغيا كنطيبوها، كيطيب كلشي في دقه واحدة. المهم تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. هنايا خديت هاد les pâtes هادو، سلقتهم البنات، درت ليهم الاعشاب المنسمه باش سلقتهم، درتها في الماء باش تسلقت مع ديك les pâtes، جات منسمه بواحد الشكل ما نقولش لكم البنات. جربوا هاد القضية هادي، اللي يعني اللي ما عمرها دارتها ديرها، تجربها تسلقها غير بدوك الاعشاب المنسمه، راه كتجي فيها واحد النكهة وكتجي فيها واحد النسمه زوينة البنات، واحد البنه زوينة. صافي هنايا راه سلقتها، صافي صفيتها، درت ليها شوية الملحة، شوية البزار. ما غاديش ندير لها هنايا المايونيز البنات، حيت المايونيز درته في الروز، هذه ما غنديرش لها المايونيز، درت فيها ال béchamel. ال béchamel البنات حتى هو خديته جاهز، خديته ديال الفرماج ودرت ليه غير الحليب ودرته فوق من البوطه حتى بدا حتى عقاد ليا صافي، ودرت فيه دوك جوج فرماجات ديال الساندويتش، اولا ديروا فيه حتى ثلاثة، المهم ديروا فيه الكمية اللي بغيتو نتوما وحساب يعني حساب اللي متوفر عندكم. بغيتو ما ديروهمش ما ديروهمش، هذيك كاضافه، اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش ما يديرهاش، يكتفي غير بالبيشاميل بوحدو. صافي وكنخلط داك سميتو ديك les pâtes ديالتي، كنخلطها مزيان بداك البيشاميل، كيجي فيها واحد المذاق غزال البنات. صافي حتى كنكملها مزيان، حتى هي حتى يعني كتلبس ليا بداك البشاميل كاملة، وكنبدا نحط فيها حتى هي، كنبدا بها هي الاولى. انا هنايا درت بطاطا، يعني سلقت بطاطا حيدتها، يعني خليتها على جنب، غنخليها هي الاخرى. المهم البنات غتبعوا معايا المراحل دقه دقه البنات. وديك الاعشاب المنسمه راه كتجي في هاد les pâtes زوينة البنات، راه كتجي غزاله. من بعد ما كنحطوها باش كنزينوا هاد les pâtes هادي، كناخذوا واحد شوية ديال الفرماج محكوك وكنحطوه في يعني كل شوية ديال سميتو ديال هاد les pâtes هادي، كل ما حطينا واحد شوية غادي نحطو فوق منه واحد شوية ديال الفرماج، يعني باش غادي نزينوه. المهم نتوما غتشوفوا معايا حتى الاخير، ونتمنى البنات تشجعوني، ولا عجبكم هذا الفيديو تخليو لي تعاليق زوينة. صافي هنايا غادي نبدا نحط شوية بشوية، يعني راه نتوما كيبقى لكم الاختيار البنات، كيبقى لكم يعني نتوما اللي كتحكموا في التزيين ديالكم، نتوما كل وحده والذوق ديالها. انا المهم درتو هنايا يعني عادي، داك الشلاضه الشعبية اللي كنديرو كاع كاملين، ما فيهاش قوة. المهم خضرة مسلوقة، نتوما غتشوفوا كيفاش درت ليها، غتشوفوا باش نسمتها، باش تجينا كل حاجة تجينا مذاق، ما يجيناش يعني كناكلو، يعني كناكلو كنوعو كل حاجة والمذاق ديالها. هادشي اللي بغيت نقصد لكم. صافي ملي كنكمل الحطان ديال هاد les pâtes هادي، كندير فوق منها واحد شوية ديال الفرماج محكوك، حتى هو كيعطي واحد البنه زوينة مع ديك البشاميل، وكتجي مختلفة واحد شوية. وكيف ما قلت لكم البنات، ما تنساونيش من تعاليقكم الزوينة، ما تنساونيش من لايكات. اللي شافت الفيديو تخلي لي like البنات، وتخلي تعليق، ودير abonner للقناة باش تشجعوا ان شاء الله هذا المحتوى، واللي خدمتها واللي حتى باش تطلع لكم. المهم البنات هنايا درت البطاطا. هنا البطاطا ملي نسلقوها ونصفيوها في الماء، نصفيوها من الماء ونخليوها على جنب، ما نحاولوش نخلطوها ديك الساعة. نتوما كتعرفوا البطاطا كتكون يعني دغيا كترون، دغيا كتعجن. كنسلقوها كنخليوها حتى كتبرد، عاد كنديروا فيها اللقامه اللي كنديروا فيها العادية، مليحة وبزيره وشوية ديال الكمون شوية ديال الزيت. صافي هنايا اللي بغيت واحد شوية ديال المايونيز باش ما تجيناش ناشفة. صافي وكنخلطوها وكنخليوها على جنب، وشوية ديال الزيت بطبيعة الحال. صافي هنايا كنخلطوها كنخليوها على جنب، وغادا ندوز البنات الخضرة ديالتي. انا غنوريكم الطريقة ديالتي كيفاش درت ليها، باش ما تقولوش يا البنات راه البلاستيك فيه شي مواد ولا. المهم انا هذه الطريقة ديالتي اللي كنخدم بها من شحال هادي، واللي كنت كنديرها حتى قبل ما نتزوج. يعني راه كنديروا الخضرة في البلاستيك الغذائي وكنسلقها كلها، يعني كنديرها في الكوكوط، كنديرها مجموعة. هنايا خيزو كنقيوه بطبيعة الحال، كنغسلوه كنقطعوه الشكل اللي بغينا، يا اما ovale يا اما دائري، يا اما بحال هكا درتو على شكل على طويل. المهم نتوما والذوق ديالكم، نتوما وتقطعوا الخضرة كيف ما بغيتو. وديروا فيه مليحة، وكنديروه في واحد الميكا وكنسد عليه. يعني ديك الميكا ما تكونش متقوبه، ما تكونش يعني ميكا ولا كانت الشكله في الميكا نحاولوا ندوبلوها. انا هنايا دوبلت الميكات باش ما يعني باش نحيد داك الشك، باش ما تلقش الخضرة في بعضياتها، خصوصا كي الا كانت معاهم الباربه. صافي هنايا راه كيف ما شفتوا معايا راه تسلقتو، درت فيه واحد شوية ديال الملحة، درت فيه شوية الكمون، غندير فيه شوية ديال البزار، شوية ديال الثومه، شوية ديال القزبر ومعدنوس، يعني مخلطين مقطعين رقاق، اولا تقطعوهم تخليوهم غلاض يبقاو باينين، يجيو تاهما زوينين. والخل بطبيعة الحال الخل العادي، شوية ديال الخل ديال الحامض. صافي وكنخلطو. هنا راه كل واحد الطريقة ديالته البنات، راه كاين اللي كيسوطيهم في المقله مع داك الربيع والثومه. انا هنا راه ما سوطيتهمش، راه غير سلقتهم ودرت فيهم هذاك هاد القوام اللي قلت لكم دابا، يعني وحطيتهم، جات فيهم واحد البنه زوينة وجاو منسمين. ديك البنه ديال الثومه ما كايناش مجهده فيهم، جات يعني جا داكشي منسجم، المذاق ديالهم جا زوين. اللي مولف يسوطيها في المقله، نتوما ديك الساعة عليكم الاختيار. هانتوما البنات كيف ما شفتوا معايا راه كل حاجة درتها في الميكا ودرتهم في كوكوط، يعني سلقتهم يعني كلهم في دقه واحدة، يعني راه دغيا ما كياخذوش معنا وقت بزاف، ما كيعطلوناش، وكنربحوا الوقت، كنصدقوا. يعني العود غنبقاو نسلقوا كل حاجة بوحدها ونهزوا هذه ونحطوا هذه، كنديرهم كلهم في خطره واحدة وكنسدوا عليهم، كنحيدوهم في دقه. غير البطاطا نديروها هي الفوقانيه، ما نديروهاش هي لتحت. المهم انا درت الباربه، درت فوق منها خيزو، درت فوق منها اللوبيا، درت فوق منها بطاطا هي الاخرى. داكشي كلشي مقطع مغسول مصايب مقاد في واحد شوية ديال المليحه صافي، وكنسد عليه في بلاستيكه. وكيف ما قلت لكم درتها في الكوكوط ونديرو فيها القياس ديال الماء الكافي، وغير واحد شوية ماشي بزاف صافي، وكنسدو عليهم وكنخليهم. هانتوما شفتوا هنايا الباربه راه غادي نوريكم، راه مضوبله ليها الميكات بزاف، راه ما خرجت. هانتوما شفتوا الميكه كي باقا دايرة، راه ما خرجت ليا الباربه، ما خرجت حتى ديك الجهة ديالها ما كيتحيدش. المهم هذه هي الطريقة اللي كندير انايا البنات. نستمتع البنات يعني داكشي اللي كنديرو شلاضه ديالتنا العادية، شوية القزبر ومعدنوس، شوية الكمون، شوية الخل، مليحة بزيره، شوية الكمون صافي، وخلطتها وحطيتها حتى هي مع الخضرة. حتى من السما بواحد الشكل زوين، كتجي يعني ما بين حلاوة وملوحه، كتجي زوينة. هنا اللي بغى يزيد فيها الكاتشوب يزيدوا فيها، حتى هو كيعطي واحد البنه زوينة. انا هنا ما توفرش ليا الكاتشوب ما درتوش، كيجي واحد يعني واحد الخليط ما بين الحلاوة والملوحه، كتجي زوينة، وديك الحموضة ديال الخل كتجي فيها واحد البنه زوينة. وهي اصلا الباربه حلوة وزوينه بلا قوام بلا حتى شي حاجة صافي. حتى هي غادا نخلطها في نفس ال bol، غنخلط فيه دوك يعني ديك الخضرة ديالتي كاملة، حيت تقريبا نفس العطريه نفس الاقامة، الا الباربه ما درتش فيها غير الثومه البنات، الا ما درتش في الباربه. بالنسبة للخيزو واللوبيا راه نفس العطريه. الباربه حتى هي نفس الشيء، غير هي ما درتش فيها غير الثومه اللي حيدتها ما زدتهاش فيها صافي. وهذا هي الشلاضه ديالتنا بنفس الطريقة كيف ما حطيت يعني الباربه، حطيت خيزو، حطيت اللوبيا، بطاطا كيف ما قلت لكم خليتها هي الاخرى، زينتها بواحد شوية ديال الفرماج من الفوق حتى هي كانت ليا، واحد شوية ديال الخيار البنات كان عندي في الثلاجة، جبتو قطعته دوائر وزينت به يعني في الجناب ديال الطبسيل كيف ما كيبان لكم في الفيديو. هنايا خديت واحد شوية، واحد تقريبا واحد 2 معالق ديال المايونيز، زيدوا فيهم يا اما شوية ديال الزيت البنات، يا اما شوية ديال الماء، يا اما المهم غير باش نطلقوا داك المايونيز، باش الا درناه في ال poche يعني يخرجنا من داك ال poche ما يبقاش عاقد صافي. غير واحد شوية باش يترخف لينا، ما نقويوش بزاف صافي. وهنا غادي نزيد فيه واحد شوية ديال الاعشاب منسمه في داك المايونيز، حيت كتعطيها واحد المذاق زوين. غير شوية البنات غادي نحكو بحال هكا بين ايديا صافي، وغنديرها في واحد ال poche، وغندير واحد الخطيطات من فوق من يعني من شلاضه كاملة باش كنزينها. يعني هذاك اختياري، بغيتو ديروه بغيتو تخليوها على هذا الشكل، يعني نتوما لكم الاختيار. ديك الساعة الزواق اولا التزيين كيبقى لكم نتومايا صافي. على هاد الطريقة كيف ما واضح معكم في الفيديو صافي. غنخلط مزيان، غنديرها في واحد ال poche اولا بلاستيكه اولا اللي متوفر عندكم، وغنحاولوا نديروا واحد الخطيطات فوق من ديك الخضرة ديالتنا كاملة، ونخليوها البنات حتى تبرد ونقدموها بالصحة والراحة. ونتمنى البنات اللي عجبكم هذا الفيديو، نتمنى تخليو لي تعاليق زوينة، تخليو لي يعني لايكات، هادشي اللي كاين البنات. وهذه هي الشلاضه ديالتنا، نتمنى الفيديو ديال اليوم حتى هو يعجبكم. ولا بغيتو بنات شي حاجة خلوها لي في التعاليق، ننزلها معكم ان شاء الله في القناة. وما تنساونيش البنات من التعاليق، وما تنساونيش من ال partage، وضروري ما نمسحوا داكشي اللي رونا وداكشي اللي يعني باش نقادو الطبسيل ديالنا، ضروري من الروينه. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم وناس احسن.